السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم مع ماغو رياكشن فرياكشن جديده وفيديو جديد. وهذه المره ماشي في الجي ولا في المغرب الدراري، هذه المره غنمشيو عند خوتنا لا تونيزي وبالضبط في سوسه. جونيور حسن لاح تروازيام تيتر في الكارير ديالو الدراري، تروازيام بروجي ضرب معاهم في البلاد، بروجي الاول بروجي الثاني ناضت عليه البلباله والقراسو حس براسو انه في خطر، ضربها بحرقه ومشى وخلاها ليهم. احسن حاجه دار في حياته هو انه حرق افلي طالي دابا، الله يسهل عليه، نتمنى من ربي يسهل عليه خوتي داك الساط مقود صراحه. وبين قلبه بيض وما كيرضاش بالدل، ما كيرضاش بالدل، صافي مرض في البلاد، بقى ساكت ساكت شحال من عام. في الاخر خرج بدا كيرابي اونتي سيستم، حس براسو في خطر، ضربها بحرقه وخلاها ليهم. المهم بلا ما نطولوا غادي نمشيو نرياكطيو على التيتر ديال حسن فيتشرينغ مع جي جي ا. جي جي ا ما كنعرفوش الدراري، اول مره غادي نسمع ليه واول مره غادي نعرفو قانون الغاب الدراري. حنا راه كاملين عارفين قانون الغاب في شمال افريقيا كيدير، وكاملين عايشين في قانون الغاب. المهم غادي نمشيو نديرو الرياكشن ديالنا. قبل ما نمشيو ما تنساش خويا الا كنتي اول مره كتشوفني لايك سبسكرايب كومونتير خفيف ظريف، ونتشوفو في الرياكشن. حومة شعبية كيعجبوني الدراري، الكليبات اللي كيكونوا في حالك في حومة شعبيين كيعجبوني ديال بصح. حالك كتلقى في الحومات، كتخرج من باب داركم كتلقى في حالك بنادم مشام العيبات كدا وخاسر وتكيفات، ولكن كتشوف دوك الاشخاص اللي كتلقى في حالك كتلقى القلب ديالهم بيض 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 حليب. يا تحب نعم بالكون لاتي، هذا هو جي جي ا الدراري، ياك اول مره غادي نسمع ليه. يا تحب نعم بالكون، هز انت الكتابه، غالب ولا مغلوب هكا قانون الغابه. نحب نعبي الكون، نهز يدي، ما عرفتش ديك الكلمه شنو هي، غالب ولا مغلوب، هذا هو قانون الغابه. فوالا قانون الغابه ديما معروف، في غالب ولا مغلوب ما على بالهمش بيك. قانون الغابه راك عايش في غابه عشيري، ديفوندي على روحك. حومة سوفري تحكم في البلاد عصابه، ناس فوق وناس اللوطه، وانت اختار بلا سبابه. الحومة سوفري تحكم في البلاد عصابه، الناس الفوق والناس التحت، وانت اختار بلا سبابه. كاين الناس الفوق وكاين الناس التحت، وانت اختار. بينما ما غاديش تقدر تختار الفوق حيت ما عندكش باش تعيش معاهم الفوق، يعني غتبقى ديما لتحت. المقودة الدراري حنا هو اننا عندنا الناس كتعيش الفوق والناس عايشه لتحت، ما عندناش الطبقه المتوسطه، ما عندناش الطبقه المتوسطه، ما كايناش. كاين الناس كتعيش الفوق والناس لتحت. الناس اللي عايشه الفوق هما الحكام شادين الدوله والعيبات، وولادهم كيقراو في اوروب فرنسا العيبات، وكيوصلوا اليوم ولا غدا كتلقاهم حتى هما حاكمين، داكشي كيبقى غادي من شي لشي. انا كنت حاكم البلاد، غادي نقري ولدي وغادي نمشي وغادي نخلي لي ولدي، غيخلي لولده وغادي تبقى غادا فحال هكاك. حنا اللي في الطبقه لتحت ما على بالهمش بينا، حنا ما محسوبينش، راه حنا ميشين وما على بالهمش بينا كاع واش ميشين ولا حيين. حب نعبي الكون، هز انت الكتابة، غالب ولا مغلوب هكا قانون الغابة. حومة سوفري تحكم في البلاد عصابة، ناس الفوق وناس اللوطة، وانت اختار بلا سبابة. اخواتنا مورتا من الحومة طفوا، لا قفة وصلت والتوا للجاي عفو، خذوا علينا الهف وما قلنا حكم مارك، وين تحب تربي صغارك ولا توصل تبني دارك. فوالا وين تحب تربي صغارك ولا توصل تبني دارك، ما كاينش اخي الاحلام في البلاد الدراري. شوف فاش كنقول البلاد تونس المغرب الجزائر، تيا معروف من قديم باللي حنا راه حنا واحد ومتشابهين في كلشي، داكشي اللي عندكم عندنا وداكشي اللي عندنا راه عندكم. ما كاينش فين انك تحلم تربي ولادك ولا تبني دارك، ما كاينش اخي، ما كاينش. هنا كيتهرسوا الاحلام، هنا عندك شي حلم غادي تحطم لك، ما كاينش اخي. ما فين اخويا، فين اخويا غادي تبني دارك ودير وليداتك، فين؟ ما كاينش. اعطيني اخويا انت كتفرج فيا، اعطيني في كومونتير شي حاجه كتشجع انك تخليك دير وليدات وكذا وتصبر في البلاد وهذه، ما كاينش اخي. بقى
قنعني يا اخويا قنعني باللي هادشي كاين. والناس مش دارك نعيشو في بالمدارك باش تعيش حياة عمرك على فرنك تارك. هيك وليت مشيت ولا جيت 2023 هيك لعبت وليت يلحم انتي هكا ولات مشات ولا جات 2023 هكا العباد ولات مشات ولا جات كي بقينا في كي 2010 كي 2019 كي 2023 كي 2030 و40 غادي تكون من المستقبل هنا غادي تبان لك البنايات كيتطوروا الابراج كيطلعوا العيبات وداك الشيء اللي كيضرب لوروب على الشعب فهمتوا كتشوف البلاد من على برا وفي التصاور كتقول ناري اوف هذه بلاد زوينه هذه كذا ولكن اخيرا خاصك تشوف شنو هو الداخل ديال البلاد خاصك تشوف الداخل ديالها شنو هو كاين خاصك تجي وتعيش ماشي تجي تضرب شهر فاكونس وتمشي تقول لبنادم واه المغرب هادي واه تونس زكاع حكا زوين لا قول لينا الحقيقه اخويا عطينا الحقيقه ما تكذبش علينا ما تضللش العباد كوليريكا يخو ميكانيكا وقص حلمو يمشي عدي ليلة فيلا فريكا ولا لم فلوس وشوف شقف مع الولاد شد الصف حتى من المصروف الدار خف هنوصل ربي لطفش احلام بوستا والكل عند ربي فقر احلام بوسطاء والكل عند ربي تقطعات ديك اللعيبه عندنا هي احلام بوسطاء اخوتي ما كتحققش والله الا احلام بسيطه اخويا احلام بسيطه وحنا بوسطاء وكنحلموا احلام بسيطه والله غالب قسما بالله انا قلبي عامر الدراري انا قلبي عامر عزيز عليا فحال الطراكات هادو كيبردوا لي القلب كيفاجيو عليا كنحس بهم حاسين بيا تا اخي عندك حلم بسيط ما قادرش اصاحبي تحققه والبلاد ما كتعاونكش اصاحبي بلاد ما كتعاونش انك تحقق حلمك ما كاينش عطيني شي واحد يشد بيدك ويقول لك اجي دير هاد اللعيبه اللي بغيتي انايا معاك ما كاينش اخي ما كاينش احلم الشعب في فليجه ادارات تمشي وجه تحب تقضي مد حويجه تعبل ادارات تمشي وجه تحب تقضي حويجه بغيت تقضي شي حاجه في اداره حاجه اللي تقضي لك في 10 دقائق كيقول لك سير حتى الغدا ان فوت وصل عندهم سير حتى الغدا تمشي حتى الغدا وتجي غادي يقولوا لك الرئيس ما كاينش الرئيس ما كاينش الرئيس اللي سيني لك اللعيبه ما كاينش انا وقعت ليا شحال من مره ما كاينش الرئيس اللي سيني لك سير حتى الغدا وديك غدا يبقاو يديروا لك ها سير حتى الغدا غدا غدا شهير ان فوا غادي تضرب يدك لجيبك غادي تجبد واحد 100 درهم واحد الوريقه غادي تمكنها لي في يدو غايقول لك غايضحك لك في وجهك ويسيني لك ويقول لك هاك سير الله يسهل عليك العباد وصعبة لهنا العيشة من ستاش يبيع حشيشة اسلحية نفيشة حب نعبي الكونت هز انت الكتابة غالب ولا مغلوب هكا قانون الغابة حومة سوفري تحكم في البلاد عصابة ناس الفوق وناس اللوطة وانت اختار بلا سبابة حب نعبي الكونت هز انت الكتابة ندويو على الموسيقى ديالهم بعدا خونا هذا كاين عنده موسيقى نقية الله يريكس ديالو زويونين صراحة الروفران لاعبو بالطريقة زوينة اول مره غادي نسمع هاد جي جي ا الدراري صراحه مقود اكتشفوا وغادي نزيد نكتشفوا عاوتاني في لي تيتر ديالو الاخرين غالب ولا مغلوب هكا قانون الغابه بيتش البيتش هذا الدراري البيتش كانت تمنع عندنا حنا واحد الوقت في المغرب ولكن دابا باقي كاين هي تمنع يلقاو عندك الدوله واش باقي عندكم في تونس البيتش الدراري كيدور ممنوعش ما منعاش الدولة من الغابة حومة صوفي تحكم في البلاد عصابة ناس الفوق وناس اللوطة وانت اختار بلا سبابة بالفيش عمل اصلاحية ولي فيها حبيبي اصبر خويا حسن احسن حاجة دار في حياته هو انه حرق الله يسهل عليه والله لا. انا فرحت له الدري انا سمعته ملي كان غادي حارق وبقيت كنقلب حتى لقيت وصل وفرحت له من القلب ودعيت معاه الله يسهل عليه ناس الفوق وناس اللوطة وانت اختار بلا سبابة بالفيش عمل اصلاحية ولي فيرا بالسجون شير لحوم عقلية والمرشد بالتليفون الشوارعي هاكي الهوية في القتال يوجد فنون على في الشوارع هاتي الهوية فوالا انت مواطن صاحب انت مواطن في بلادك كتمشي كيجي كيوقف عليك بوليسي كيعطيك عطيني لاكارت ناسيونال الهوية صاحبي وبدا يقلب فيك اللي ما كيعجب انا من حقه شوف بوليسي من حقه هذاك يدير داكشي ديالو اصلا داكشي كيكون نازل عليه من الفوق حتى هو محكوم بانه يحكم عليك ولكن خويا اعطيني حقي وما تقلبنيش ما تجيش تقول لي راه الهويه وبدا تخشي يدك في جيبي وتجبد لي وبدا تقلب فيا بحال ما عرفت شنو هو داير اعطيني حقي يا خويا وعاملني كمواطن وكانسان قبل كمواطن عاملني كانسان وزني خويا ديني شي بلاصه ما فيهاش الناس بلا شوها بلا والو ونعطيك لاكارت ناسيونال الهويه ولونسيني ودير اللي بغيتي اما باش تجد تقلب فيا تفايف فيا قدام بيبليك ودير لي انايا الشوها
وحنا عارفين هنا كيشوفوك واقف عليك بوليسي ها هو هذا شمكير ها هو شفار ها هو كيجريسي ناري مع شنو قاو عنده شو هكا توصل لداركم لدربكم الحومه العالم كيعرفك انت هيك أم حير قضية ولا عدم لي من يخون في حياتي ما عرفتش خوف فخرتي في سويس ما تكون نبلع ساكوش تروف في سربي في شوفير كاميون دولة خلق الظروف تعيش كان اللي عنده شكون دولة خلق الظروف تعيش اللي عنده شكون الدولة راهي خلق ظروف ظروف راهي ما كيناش ولكن الدولة كتخلق ظروف وكتعيش اللي عنده انت عندك غادي تعيشك الدولة الدولة أصلا ولا كتطمع من المواطنين صح دولة كتطمع من المواطن انت خاصك تعطي الدولة ماشي الدولة خاصة تعطيك لا انت ما عندك ما تعطي الدولة الدولة ما عندها ما دير خاص الدولة تاخذ منك ما فهمناش اخوتي ما بقينا فاهمين والو سير اخويا سير ضرب عيد علمو عنده سنين صبر وطال تحمل ضرب خالف قوانين الغرب جامي تشوف دمعة العين على زهر وعلن الحرب وعهد نفسه باليمين حبار الرجل غالق لما يكتب كان حقيقة مينو تي يدي التالي وبزقت لهم على الواد غادي نعاودو الدراري هاد السطر هذا السطر ناضي زوين بحر الرجل غالي لما يكتب كان حقيقه مينو تي يدي التالي بحر الرجل غالي بلاتي سمحوا لي سمحوا لي قوانين الغرب جامي تشوف دمعة العين على الزهر وعلن الحرب وعهد نفسه باليمين حبر الرجل غالي لما يكتب كان حقيقه مينو تي حبر الحبر الرجل ماشي بحر حبر الرجل راهو غالي ستيلو ما يكتب غير الحقيقه زيد ديال التالي وبزقت لهم على الوثيقه مين وطي في يدي مورا ظهري وبزقت لهم على الوثيقه ما فهمتش واش وقع له شي بلان حسن وشدوا البوليس وقع له هذا البلان ما فهمتش شرحوا لي في لي كومونتير يعني غني على الحريه ومتعدي بتكوين عصابه قتلوا فينا فوالا واش حسن وقع له شي بلان هو قال حسن يغني على الحريه وداروا له تكوين عصابه كيغني على الحريه وشدوا عمروا له الدوسي مزيان زموا له كما كنقولوا داروا له تكوين عصابه باغي نصيفطو للحبس كون بقى حسن في تونس غادي يمشي للحبس هادي حاجة باينة غادي يغبرو وطني حنا راه كان عندنا في المغرب الحاقد إلا كنتو كتعرفو الحاقد الدراري عندنا الحاقد عذبوه حباسات عذبوه واخا هكاك ما تقهرش ليهم كيخرج من الحبس كيلقى عشرانو تريبورتور مايك باف كيبدا يغني كيكلاشي في الدولة في الأخر مسكين عيا واخد صاحبي واخد واحد الطروفي ديال حرية التعبير في الإنجليز الانجليز عطاو طروفي ديال الحريه التعبير شاف تعيا مشى لبلجيكا دار اللجوء او عايش في بلجيكا نستحكم بقانون غابه جمعيات ورا المثليه انا المفر المره ذي رجله ثلاث البلديه جمعيات ورا المثليه وين المفر هذه فوالا كتشوف جمعيات كتدعم المثليه صاحبي وما كيدعموش الفقراء انت كفقير عندك شي بروجي باغي ديرو باش يعاونوك ويكونوك ويحققوا لك الحلم ديالك ودير لك بروجي ديالك لا ما غاديش يدعموك كون كنتي بيدي كدعم المثال كون كنتي مثالي ولا مثلي ديال المهم هذه الكلمه ما كنحملهاش ما بغاش تخرج ليا كاع كون كنتي بيدي بدل المعنى هذا غادي يدعموك ويوقفوا معاك خمسو بالغ الاصابه هاي عليا ارمي الكرطابه هاي عليا ارمي الكرطابه هز انت الكرطابه غالب ولا مغلوب هكا قانون الغابه حومه سوفري تحكم في البلاد عصابه ناس الفوق وناس اللوطه وانت اختار بلا سبب الناس اللي تحت والناس اللي فوق وانت اختار بلاصه المهم موسيقيا ندوي موسيقيا هذا تيتر زوين اولد سكول صراحه زوين مزك البرود فيه نقي لايريكس زوينين ستيل اونتي سيستم حتى كتفقد الامال الدراري كتقول ما بقاش شي واحد لي اونتي سيستم واللي غير راب ويحس بالمواطنين ويغني على الحريه كيخرج لك حسن فحال هكا هذا راه يستاهل تاج تحطو له فوق راسو تهز به فاش كيخرج لك واحد فحال هكا كيغني على الحريه الدراري ما مبقاش عندنا في المغرب تونس الجزائر ما كاينش كاين حسن دابا هو اللي كاين كيغني على الحريه بنعبي الكون هز انت الكرتابة غالب ولا مغلوب هكا قانون الغابة حومة سوفري تحكم في البلاد عصابة ناس الفوق وناس اللوطة وانت اختار بلا سبابة شوفي كيفاش حسن كيفاش مسواقي كليب ولاد الحومة لبس عادي هو ضرب انصومبل داك جيلي كونت اربال خونا تا هو انصومبل عادي ماشي جيلي كونت ما عرفتش الجيلي هذا لا ماشي كونت اربال واقيلا هو ديال السلاح اللي كيضرب فيه السلاح هو كونتر قرطاس المهم كلشي مسواقي عادي خونا ضارب صندالة نايك اوريجينال سبرديلة العيبة كدا مكاينش هدوك التصاور في الكليبات وتمشي نتسلف حوايج ونتسلف في طوموبيلات ونجي ونبدا نعيق عليك انايا كليب مقود واو لا
واعطيني خويا شنو عندك وما ديرش لي انا كليبات حمقين وكذا وتهربوا لي بالكليبات ونجي اللايريكس لقاك انك كت ايغو تريب كتغني على راسك ولا على الساطه ديالك ولا على شي لعيب. وغني اخويا واعطينا الراب الاصلي الهيب هوب، غني لي الكولتور هيب هوب على جات. واعطيني اخويا كون اونتي سيستم وغني على العباد شنو هو واقع لك. جامع عليهم كليكة، جامع عليهم حومة، سوسة كاملة جمع عليهم انا دربهم واقعي لك كامل. شخونا الزروات يجي شي واحد شي واحد من الدولة نهبط عليه. الله يعطيكم الصحة اخوي. تيشورت هذا تيشورت دي الحسن يخرج لهم برودوي. فوالا الدراري كانت هذه هي الرياكشن ديالنا، كان هذا هو التراك ديال حسان قانون الغابه. تراك مقود اخوتي، حسيت انا اصلا سمعت داكشي اللي كنت باغي نسمع من شحال هادي. جات هادشي واقع وهادشي اللي قال كامل واقع. معذبين مظلومين الدراري بكل رجوله، كنعانيو الله يدير شي تاويل ونتمناو من الله يشوف من حالنا. ما البلدان راه ما عندهم ما يديروا، ماشي البلدان اللي معند الحكام، البلاد كتبقى بلاد ولكن اللي حاكمين هما اللي معذبيننا ومعيشيننا في عذاب. تراك عجبني صراحه، زويون شبعان كلاشات شبعان هضره. خونا كيغني على الحريه مزكني وتوشاني انايا. كنت خاصني نسمع هادشي كان خاصني نسمع. وحتى انا قلبي عامر اخوتي، قلبي والله الا راني عامر، القلب ديالي مشارجي ديال بصح. خلي على الله، جينا نهضروا مع شناو راه ما عرفت فين غادي نوصلوا، غنمشيو نغبروا حتى حنا ونمشيو للحبس ولا ما عرفتش شناو. المهم قانون الغاب تراك مقود، لايريكس فلو تكنيك برود كلشي داكشي مهيب. كانت هذه هي الرياكشن. وصلت اخويا حتى لهنا، وعجبتك الرياكشن ما تنساش انك تخلي لايك سبسكرايب كومونتير خفيف ظريف كدعم، ونتشوفوا في الرياكشن اللي ماجي.